صار لي 4 سنين اداوم بالكلية وهواي اشياء ما تغيرت. 4 سنين بالكلية وبعد الشاب من يصارح ابنها يقولها هم عرفتي واحد غيري؟ لا عيني انحرفت على ايدك توم كروز. 4 سنين بالكلية وبعد الاستاذ من يحدد امتحان وينساه يطلع له طالب لوقي يقول له استاذ ترى اليوم عندنا امتحان، ادري انت طالب لو منبه لخاطر الله. 4 سنين، 4 سنين صار لي بالكلية وبعد الطالب من يصارح وحده يقول انا اختلف عن باقي الشباب. شلون تختلف انت؟ بانوراما slide roof مثلا؟ لو من تضربه بوري يقول له كله صوص طيبة قلبي. اقعد عيني هيثم يوسف اقعد. 4 سنين بالكلية وبعدهم طلاب المرحلة الرابعة يقول اريد اكمل ماجستير وهو معدله 51. يا اخي معدل درجه الحرارة اعلى من عندك. 4 سنين بالكلية وبعدها امي من اقول لها يمه قاعديني بال7 الصبح اروح للدوام، تقعدني بال6 تقول لي يمه بال8. يمه بالنسبة لل7 وين راحت؟ الله اكبر عليكم، الله اكبر عليكم. لا تستغربون، اي هذا حالي وانتم همين هيش راح تصيرون. تتخرج قبل للمطبخ انسى التعيين. ها نسيت، قوي علاقتك بامك.